مسكين الله يرحمه لا داعي لل disque. وحق الله العظيم الا كان كيقول لي الا ما قريتيش دابا تندم. والله ما كذب، الله يرحمه. في هاد الليلة هو كان كيقتلني بالخبط. صراحة الله انا ما عرفتش اخوتي واحد القضية كان كيدير لي داك الاستاذ جوج خطرات السيمانة ثلاثة كيحملني، ما عرفتش علاش. كان كيشدوا لي رجليا بحالها ويبدا الرجل. واش اخوتي القراية كانت كتدخل من الرجلين ولا من الراس؟ هذه هي اللي بغيت نفهم. اقسم بالله خوتي لا طيبني في التالي. شنو وليت كندير؟ غير زكاره، كنخلي رجلي خانزين ما كنغسلهمش باش كيحيد لي الصباط كيتقلب القيس. في التالي ما ولاش كيقدر يقول لي حيد الصباط. حتى انا كنجيب السلاح سيمانه ما كيتغسلوش، ونلعب الكره وكتبقى تنعس بالسبردينه وتنوض بيها وتخليها حتى كتطلق الدود. يا خاي بغى يحملني، حيد الفرده وبحال لي شي جلده لوها. اودي الله يرحمه قتلني بالخبط. قلتي والله ما عقلت انا عام خرجت. المهم انا عاد بلا ما قلت انا ال cinquième درت له خاطرو، الجوج درت له خاطرو، الثالث درت له خاطرو، الرابع درت له خاطرو، الخامس درت له خاطرو، السادس درت له خاطرو. كل عام كنت كندير له خاطره، ما كنسخرش. كل عام ضربت فيها عامين، ال cinquième ضربت فيها عامين هي هذاك. المهم دوبلت، كبرت، بلغت وليت كنوض في القسم. الاستاذة مولا كتكتب هاك عارفاني الدور نجيب ثلاثة اربعة. والله الا كبرت اللحية زرقاء وكذا. وحده كانت كتقرا معايا في السادس ورجليها مشعرين يا خويا، حق الله، ومرا كبيرة حتى هي كانت، حتى هي كتعاند معايا، حتى هي ديما هي كانت كدير العام عامين الخاطر كل عام، كل بحال ال cinquième كدير فيها 3 سنين. ومرا كبيرة كانت كتدخل قداش البزازل والسوتيانات ولابسه ال peignoir، وهادك باش كيغسلوا المواعن كانت كتجيبيها كتنساها، كبيرة. امي طلعت لي القراية في كري معزز، اقسم بالله الا خرج من الجوج قرا عامين، حق الرب العالي العظيم. وعزوز شتي كان هكا، شتي في الزنقة وتقول له ذهب كريم الى المدرسه، ذهب واه كريم واه المدرسة واه. وما كان كيعرف. شتي انا السادس اقاري عليه واعي، كيقول لي سعداتك واعي، كنت كنبير عليه، فهمتي؟ داك كريم ذهب الى دا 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 ذهب، كنبان عليه واعي. انا خرجت السادس لقيت هو متقاد غير وما كان كي دابا هو اللي l'avantage ديالو هو كانوا جوج خوتو، خوه الله يرحمه وواحد خوه، كانوا بجوج بهم في فرنسا. donc هو الكبير ما كاينش اللي كيتحكم فيه. non لا نوض تقرا، صافي ما عجباتوش القراية خرج يقود في حالته صافي، بلا ما تجي تنصحو انت تقول له حقا او القراية توعى يزيد داك الهضرة يكونها. والله قرا، هو كان décidé اوروبا في راسو. وكنخرج اخوتي والله الا مازال عاقل. صافي وجات الشتوى، الصيف داز، الناس دخلوا يقراو وانا بقيت هكا. وراك كتعرف الوالدة صافي هادشي اللي بغيتي تبقاي جالس في الدار، يلاه ورينا شنو غادي دير دابا، خاصك تخدم، خاصك كدا غادي تكبر. كنهبط اخوتي النهار الاول لواحد الميكانيك، بغيت نتعلم الميكانيك، قسما بالله شي خدمة اخاي، شي خدمة اخاي. واحد خينا قال لي تخدم اخويا في ذاك النهار هذاك، وبدا كيغوت عليا واجيب هذاك القوة داك الساروت انت واقف، وسير اصاحبي حرك داك الزيت الاخرى وانت واقف كتشوف فيا وحل فيا تقوت. واش امي وخرجت درت راسي هكا كنخرج كنبعد على داك الحانوت، بديت كنصفر والو ما كيسمعني ما والو. عرفتي شي نص ساعة وانا كنصفر، واحد اللقطة هو خرج من الطوموبيل، سمعت التصفر دار داك، ها درت له هذا اللي فين كنضحك، درت له من بعيد اما انت والميكانيك ديالك واحد، قلت له انت والزيت ديالك والميكانيك ديالك الله ينعل امك الوالي. ما خلانيش بالسبان، طلعت كنعاودها لما قالت لي هكاك باش تسمع الهضرة، قلت لها كيسبني والله لا خدمت بالله الميكانيك يضرب عليا حيد عليا، ما كاين لا ميكانيك لا والو. قلت لها نشوف النجاره، لا غدا النجاره. مشيت اقسم بالله اخوتي الا كنعاود لكم نيشان، كنوض زعما في الصباح كنفطر معاك، كتقول لي سير الله يرضي عليك، كنقول لها نمشي نتعلم الصنعة والله تنبني لك الثالثة وكذا، راك باناهي باش نخرج من القراية. كنمشي لواحد النجار، واحد النجار ما كيسمع حتى قلوه، وساعة وانا واقف حدا كنقول له عمي باغي الخدمة. ها وباغي نخدم معاك انا، ها وانا باغي حتى قلت له سير تقود انت وهاد النجاره ديالك. واحد خينا في تازا الفوق كنهبط في حالاتي، مشيت قلت لها عييت ما نقلب على النجاره، مشيت لواحد ما كيسمعنيش، حمقني ربا فيا السكر. قالت لي واش دابا انت باغي تخدم ولا عبد الرؤوف، ولا الا ولدت القطة ما تمشيش تقرا، الا طاحت الشتا ما تمشيش تقرا. قلت لها logique الوالدة نزار بارون، قلت لها logique logique. تغديت، قالت لي غادي نهضر مع خالتك تدخل تخدم مع راجل خالتك الخياطة. قلت لها مزيانه وبالصبح. قلت راجل خالتي بعدا تهبط تما كدا الطاق يعلمك. وهبطت اخويا لواحد راجل خالتي مخدم معاه واحد عنده حدبه، وواحد قايصو بوحمرون، وواحد حول، اقسم بالله. وجلست ودخلنا مع كانت الشتا، مبلع علينا البيت، بلع علينا الحانوت، وبقاو كيخيطوا، شي ما كيهضر مع شي، والاخر عنده الحدبه اجمي. وقنط وقلت شنو غادي نتعلم مع هاد الخرا، ما كيهضروا معايا ما كيديروا حتى شي حاجه. هذاك عنده حدبه منفخه في دارو كيخيط، ما عرفت الاخر فيه بوحمرون مسوق، قال لك ما تقربلوش يقيسك بوحمرون، كي غادي دير تتعلم؟ وراجل خالتي معلم جالسي هكا تا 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 تا. بقيت جالس واحد شويه، خرجت وليت طلعت للدار. قالت لي شنو علاش؟ قلت لها صافي دوزنا معاه عشية هبطنا. قلت لها الوالدة والله لا خدمت معاه. علاش؟ قلت لها هذاك عنده الحدبه، الاخر فيه بوحمر، مستقله تقيسني شي حدبه ولا شي حيد عليا. كنمشي للسيكليس، بديت معاه الخدمة. واحد خيله الله يعمرها سلعه مسكين كبار دابا. مشيت قلت لها عمي باغي نخدم معاك، قالت له كنسكني هنا نبقى نجيب القراعي الماء باردين في الصيف كدا طاق طاق. قال لي صافي يلاه، المهم بقى تجيب كريم تفتح وجلس معايا. جلست معاه بقى وبديت كنزنطط على شي بيسكليت، صافي نوضت على شي بيسكليت والفلوس والو. طنطن كيبان لي عنده واحد الكادر د الكروس الفوق عنده في القطع. والله ما خوتي الا كنقول لكم la vérité، المصداقية بالفرنسي. شنو هي المصداقية بالفرنسيه؟ la vérité، la vérité. والبارونات rond-point عليا عنده شنو وليت خدام معاه وكل نهار. ودابا معايا انا صغير وداك القطيع كبير، شنو كيدير؟ يطلع عليه هو كيحط واحد البنوه وكيطلع، هو طويل شوية وكان شوية وهو مازال شاد الراس. وفي الوقيته د الغدا شنو هو كان كيمشي يتغدى، شنو كندير انا؟ كنبقى نجبد داك الكادر كل نهار كنجبدو، كل نهار كنجبدو، كل نهار كنجبدو، كل نهار كنجبدو، حتى خرجت واحد النهار هو يمشي يتغدى وانا جبدتو حطيتو هكا وخبعتو بواحد البنوات، المهم الشومبريرات، وقديت داكشي هكا. وبقى النهار الاول ما دا ما جاب، النهار الثاني ما دا ما جاب، الثالث ما دا ما جاب، كندي موال الدار. بقاو خاصني هو كادر فيه ال guidon، فيه la fourche، فيه البلاطو، خاصو غير الروايد والفرانات. كنمشي كنبدا عاوتاني كنقمر مع خاصني شي guidon، كيجي شي واحد عنده شي بيسكليت نفخلو، دبرنا شي guidon يا جمي الله يحفظك راني غادي نشري واحد، والو. واحد الموتور كان عنده 103 قديم مشخشخ وفيه واحد ال guidon، ها وتعلمت نفتح. بديت كل نهار عاوتاني كنفتح الموا boulon، فم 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 فم، كنطبلو ال guidon 103، 103 القدامين الدراري هكا في داك ال guidon هكا كنديه لدير مو شتي حيت حيدتو له هو ال compteur، ديتو حطيتو في الدار. واحد النهار جالسين هكا، قال لي واحد ال guidon فين مشى هذا؟ قلت له معلم كتسولني انا على ال guidon، شنو غادي ندير بال guidon انا؟ قال لي لا كان فيه ال guidon هذا ولا ما؟ قلت له هذا حيت عقلت وانا كندخلو ونخرجو في هذا الحانوت عمرني شفت فيه شي guidon. قال لي ولا عجب جمي، قال لي هذا الموتور عندي قديم اصاحبي، هذا ال guidon ما عرف فين مشى. قال لي خصني نطلع للقطيع. قلت له والله ينعل الشيطان وانا وياك، واش انا حيت كنت انا هناك؟ قال لي والله ما وانا ما باغيش يطلع للقطيع باش ما يلقاش الكادر. كنمشي المهم دوخت وبقينا طن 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 طن. كيجي واحد ال vacancier، ماشي يا ربي دري باه vacancier، مشاو لفرنسا، تحياتي لخاي فيصل، نشط معاه. المهم كان هكا هكا وكنت كنربي الحمام داك الساعة، كنت كنربي الحمام. وداك فيصل جا معاه واحد خينا يشري عليا واحد الذكر، هي هذاك جا ما تفاهمناش في الثمن. قلت له جميلة دبرتي لي شي جروايد البيكالا د الكروس، قلت له نعطيك سدي الذكر، قلت له ما عندي ما ندير بالفلوس. داك اللي فيصل هذاك اللي با فرنسا vacancier نطق قال لي عندي كادر والروايد فين مخصمين البنوات. قلت له نشوفهم. قال لي خصنا نجبدو لك من السطح وكذا في البراكه وكذا. قلت له جبد، ما خلينا نشوف، ما الذكور انا عندي واختار اللي بغيتي، الا عجبني نتفاهم. اطلعوا لي جيم هاد القصص، عمر امكم تسمعوهم ولا غادي نشنق عليكم. كيمشي اخوتي، والله الا كيحضروا لي، كيجبدوا لي واحد الكروس، واحد وكيجيبوا لي بيكالا. الدراري تعقلوا على داك الكروسات الواعرين، الروايد ديالهم كبارين الدراري، وكيكونوا الجوانط عندهم بلاستيك، ماشي ديال الريونات، كيكونوا بلاستيك واعرين وكذا، واللون ديالها داير بحال الدرهم، واعرة واعره. واحد الكروس وفيها واحد الكادر، واحد اللعيبات وكذا. عجبني انا، شتا وليت بحال شي مانينوا، ودنيا داروا طمم. درت بحال هكا، قلت له اجمي دابا هادي ما فيهاش البنوات وكذا، وشوف شنو قال لي. اخاي انا عندي في السطح، المهم عطينا خويا ندخل نشوف ونختار. كيدخل كيختار لي واحد الدكرون، قلت لهم والله لا تبعوك، تحشي لي نتايا تدي لي جوج. وكان داك الساعة ما كان لا شفاخ ما كان لا بولو، كان غير ال voie، وكان ستيفيان تا هو كان مقرقر، وكان الرومي، وكان الطاوس، وكان الكابيتشو. في ذاك الوقيته هذا تا عاد فالتالي عاد ولا هاد البولو والشفاخ والبوال، بزاف د الانواع. المهم تفاهمنا، عطيته واحد كيلو نتوال، المهم كروازين السيفيا ماشي vrai. وانا بينتو، قلت له هادك راه باه وما راه مازال هما يكراوز، فهمتي؟ الدام كتولي عندي احسن كروس. والمشكلة بالحمام، وكنت كنهبط للجوطيه، وليت كنضرب ال pièce غير مقوده الدرهم، حيت كنت كنقرا. انا كنت مع صاحبي، كنت كنمشي بشي جواكت قدام شتي، حيت خرجت في حالي من القرايه. والوالدة ولات كتقول واش هذا انا والده ولا ما عرف مني نسلط عليا هذا، وتسيفت عليهم تراطب، تراطب تشاوك وال pièce l'hip hop السراول شارلي، واحد شوية les pâtes à rouler كان فنفن وفي الصيف الزعوريه والتشاوك وكذا. اصافي الوالدة عرفتني انا، عرفتني مريح، والله ما بقات كتقول لي لا خدم. وديما انا كندبر عليه، نخرج في الصباح نجيب الفطور، نجي هادشي صغير صغير هادشي، اقسم بالله اخوتي. ومرت العالم، ولات عندي كروس cycliste، صافي ضربت عليه، ما كاين لا خدمة لا والو. درت الكروس ديالي، صايبت لموها. شتي داك الكروس اللي جاب لي هذاك، وفيها فرانات صغيورين، فيها الباتانات، فيها كذا. دبرت البنوات، داك ال guidon ديال الموتور اللي فيه ال compteur ديال ال cycliste، ديتو له. قلت له راه لقيتو عنده واحد البراش مشفرينه. قال لي رجعت خدم، قلت له ما نخدمش. ورديت له حتى الكادر، حتى الكادر البيكالا اللي ديتو له رديتو له. قلت له راه واحد البراش لقيت ما عندم، قلت له يمكن حيت كنت كنمشي نتغدى، انت كنت كنت ناعس ولا شي واحد راه. قال لي ولاد الحرام. قال لي رجعت خدم، قلت له لا. وكندير احسن كروس في ذاك الوقيته، فرانات فيها، وكنفريني كيشعل الضو stop. عارفين هاد القضية الدراري، كيخدمي بالبطاريه كتلصقها بالسكوتش، كنا كنلصقوها مور الكرسي، كدير سلك دايز للباتانه وسلك دايز للبطاريه وسلك ما بين هادك ال frein، حيت كتشد ال frein السلك كيقيسها هكا كيتشعل الضو. والله الا كنا اخترعناها حنا. وفي نفس الوقت بالليل كنت كنحشي في الرويضه قرعه سيدي حرازم، كنبزطو نحشيها في الرويضه كتولي routière. حق الرب كنجي دايز بالليل، الا تحلف عليا بالله سايق ال routière و stop وكذا. وبنادم مرض امرض مني، بوزيكا دار لاباس à l'époque بيسكليت، شنو هي البيسكليت؟ ولا بنادم قطع عليا الهضرة. رانا شنو كيمشيو كيكفتو لداك اللي باه vacances، قالوا له حشالك بيزيكا، وجاب الله للدار وعطينا بيسكليتي. ولدك شفر لي، وخرجت قلاوي ليلهم. قلت له قلاوي اللي تديو، قلت له دا لي اربعة د الحمامات وهربوا له، جي انا يجلسني فيه. قال لي لا عطيتيني جوج. قلت له والبيض اللي خليتي ليه هنايا وديتي لي باهم، زعما انت شكون؟ والله لا ديتيها. قلت له اصلا عطاني هي الكادرو، سير فين ما بغيتو. والله ما داها بالله. وكنخرج مرضو، ولا ال secteur كيهضري عليا، يا اخي هذا خرج من القراية ودار البيسكليت، كي دار لهادشي ولا بارون ولا كيفاش؟ دابا خوتي انا كنهضر معاكم، البيسكليت في ذاك الوقيته وراه الا كان باك بايع لك الواعر تكون عندك بيكالا. اقسم بالله الا درت البيكالا، حيت كانت كتبان البزقه درهم. كانوا عاد الناس كيلبسوا لي العبايات، ومازال الحمير والبغال في وسط هكا المدينه، والكرارس الهندية والعروبيه، وكتخرج جوج ديور كتخرج للغابه. شي à l'époque مور المغرب ياكلوك السباع. ايه يا ليام. كندوز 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 كندوز، كيجي واحد الصيف، اسمع مزيان، كيجي واحد الصيف. دابا كنقول لكم هذا الشيء باختصار، مور القراية شنو وقع. كيجي واحد الصيف، شنو كنت كندير اخوتي؟ حق الرب اخوتي الا كنوض في شي 5 الصباح، وغادي الدار ناعسين، هادشي بوحدي ما كيبين لي حتى واحد. كنوض في 5 الصباح، كنمشي كنقلب على الخاوي الشراب spécial spécial. كنا كنبيعوه ب10 دريال، والقرعة النجمة بدرهم، الدروج اللي فيها النجمة. وكنت كنبقى نقلب في الزبالات وفي الجرادي وفي التروطوارات، وكنبقى ندور المدينة كاملة، كنعمر جوج ميكات وكنجيبهم كنستوكي في السطح، نستوكي نستوكي. في التالي نهار الحد كنهبطهم لواحد كانوا كيعيطوا له الدولاتي، الله يذكرو بخير. وكنمشيو اخوتي كنبقى نهبط نهار الحد، كنطلع معايا 70 درهم، 80 درهم، 50. وفي ذاك الوقت شنو هي 70 درهم؟ وكنطلع كنحسبها، كنبز كنكفت كاع، وما كتبغي لا تسالى 70 درهم. كنطلع كندبر على الوالد، كتقول لي منين هادشي؟ كنقول لها ضرب الطم. وما شنو بدات كتقول؟ بارون، والله الا بارون بالرب. édition خرات. كنمشي اخوتي فنطن فنطن فنطن. شنو كندير؟ دخلت جميع التجاره. كي وقعت لي دخلت التجارة في هادشي الخاوي، كنجمع الشي الخاوي كنمشي نبيع. واحد الصباح اخوتي كنقلب، ماشي كنقلب، شي 6 الصباح، جالس كندير هكا قراعي الميكا الزبل، بحيث كتلقى الميكا كحلة مربوطه، كدير لها داك، الا تسمع الخاوي كتفتح، ما تسمعش كدير لها داك. كنصبحو هكا في الصباح، ما فاطر ما والو، طن طن. عاوتاني من هنا كذا، حيد هذه لاصال باش ما تشعلش فيا العافيه. نسيتها في لافاط هادي هما، بحيث كطرطق اخرات. بقيت كنتقلب داك الطن طن، كنقلب، كنجي جاي ساخط، ما لقيت لا خاوي لا والو. اش مين بقات لي شي 700 متر للدار، هكا واحد الطواله ونقلب. وفي داك الطواله في الشوكة كيبانوا لي خويا في واحد ال parking ثلاثة د الميكات، ثلاثة د الميكات كبارين ومبلعين وباينين يا خويا جدادين ديال l'épicerie. قلت هادو مزوهرين. كنضرب الميكا الاولى، كنلقى غير الخاوي د الويسكي، ما كيتباع ما والو. طلعت لي الدنيا في راسي. الجوجه فيها غير البطيخ وداك القشور هذاك. طلعت لي الثالثه، كنضرب هكا، ما كاين حتى قرعه. انا ضربتها بحال هكا، شوف ربي سبحانه وتعالى، اقسم بالله اخوتي كنلقى فيها شي 10 د الحبات ديال spécial خاويين كيديروا 10 دريال، 10 د الحبات. حيدتهم انا كنجبدهم وانا كنلقى باكية د وينستون ماركيز، وينستون ناقصه منا شي جوج د الحبات ولا شي جوج ولا ثلاثه، وباكيه د ماركيز ناقصين منا شي ثلاثه. قسما بالله اخوتي الا جدادين الباكيات، ناقصين منهم كارويات كارويه. وانا كدير لي فراسي طن، كنقبض داك الكارو، داك البيراز خاويين، كنديهم للدار خبعتهم. كنمشي كنفطر مع الوالده، ما هضرت معاه ما والو، تهلاي تهلاي. كنخرج كنمشي لواحد الساكا، قلت له عمو شي كارتوشه خاوية الله يرحم لك الوالدين، مازال حدانا الساكا اللي في ليراك. كيعطيني واحد الكرتوشه وينستون خاويه، كندير فيها داك وينستون ماركيز، ديتاي كارو مالبورو بيست، ديتاي كارو ديتاي كارو. كندور لك على القهاوي كاملين، فم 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 فم. كنسالي داك الباكيات، كنربح، كنمشي كنشري باكيات ماركيز وينستون، طا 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 طا. وحتى بالليل، وحق الله الا داك النهار يا خوتي ما خليت حتى قهوه، كان الصغر والجهد، وما خليت حتى قهوه. عرفتي بالليل كندخل للدار كنلقى جوج باكيات دوينستون والثالثة مفتوحة بايع منا شي خمسه، وشي ثلاثة د الباكيات د ماركيز ووحده بايع منا شي 15 شحال، وعندي شي 80 درهم في جيبي ولا شي 100 درهم. ويا خي صافي، انا ودابا ما قايله لا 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 والو. خبات داك الكرتوشه، قد داك الفلوس طق طق، كنت كنحشيها في جيبي. شوف على ربطه كنت كندير الفلوس اجمي، كنت مصدي. هادي اللي تعلموها هي داك المصدي. دابا الجيب هذا هو، شوف دابا ها انت درتي الفلوس هنا، ها الجيب، ها دابا درتي الفلوس هنا مثلا، درتيها الفلوس، ها الفلوس درتيها هنا. وكنت كنجي للجيب ونقبض الجيب هكا وكنربط هنا، كندير واحد لاستيك طق طق طق، وعاد كنديرها هنا. واخا تحشي تضرب يدك في الجيب تلقى القلاوي. وجيبي ما كنتش كنثيق فيه، كيطيح الفلوس، كنشد موها والناس. لا غدا القهاوي فا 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 فا. كنصدق الصيف مجمع شي 200 الف فرنك في ذاك الوقت. بيتيتي الغزال، تحياتي ليك، je t'aime à la folie. وكنصدق جامع شي 200 الف فرنك في ذاك الصيف. ما وشتي وعرفتي كي وليت كحاليت وكحاليت في وجهي ويديا كحاليت، وما كاين لا عمل لا والو، غير détail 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 détail. جمعت الفلوس 200 الف فرنك. كيصدق واحد خينا لصق لي في البيسكليت، بعتها له ب 10000 ريال، 50 الف فرنك. ولات عندي 50 الف فرنك، خمسة، ولات عندي 50 الف ريال. كان مشى الدراري اخويا. دابا صافي بدا كيدخل شهر 9 وكذا. اجمي مشيت شنو درت؟ درت طبلة الحلوى وخبات الفلوس، خبات 40 الف ريال ما شافت حتى واحد، وقبضت 50 الف فرنك. مشيت شريت بيها الكارو وشريت بيها السلعه، الباسطا، tonique، 50، الطوفيطه، كدا، داك التقيل تاع شحال هادي. وصايبت واحد الطبلة خاي كنجرب، رغبتو انا مزاوق وهبطت عنده الماكينه، كان خدام، صايب لي الطبلة بحال هكا كتفتح بحال هكا، كدير هكا، هي صغيرة هكا، هي هكا. وكنت كندير صندوق الخضرة ونحطها ونكاليها بالحجره، كنكالي الصندوق بالحجره باش ما هذاك، وكنحطها مع هكا، كان مع واحد الحيط. واخا كنت كنجلس في الطبله، ما كاينش البيع. كنت كندور في ال détail، كنصور في الصيف، ولكن حيت كنت جالس باكية ماركيز بحرها باش كتكملها وكذا. بديت كنبدل البلايص، كنبدل البلايص. دخلت للسويقه، كانت السويقه عندنا في العراق، واحد خينا كانت كيوسك، كان كيبيع ويشري. عرفتي شنو كي هاد الكارو؟ واحد الكيوسك جاي في الشما كيبلع، هو بلع واحد خينا حط حداه الطبله، وكنت كنمشي كنتكا حداه، هو ما عرفنيش عنده الطبله، انا كنجلسي كنشوف البيع ديالو. والله خوتي الا كان كيرمي هكا هكا، كنلقاه بالليل رامي 10 باكيات دوينستو، 15 باكيات ماركيز خاويين. البيع والشراء. جيت كنحطها en face ليلو، en face ليلو، والو، هو خدام. واحد النهارات منو راسو جا قال لي: واش تشري عليا داك البلاصه؟ انا غادي نتحرك فيها، غادي نبيع داك الطبلة وداك. قلت له: شحال؟ قال لي: عطيني 40000 فرنك. تم تم هاك مشى حيد داك الطبله، كنحطي داك الطبيله. عرفتي شنو البيع فيا ولا؟ وعرفتي بديت كنسطح مع جاية حدا الباب دخلات القعدة في ليراك، كانت السويقه غير تما. والبيع اخوتي، الحلوه، الباسطا، تشيبس، كلشي كان كيتقضى لي النهار كامل، البيع والشرا نيشان. شنو كندير؟ كنهبط لواحد واحد ال soudeur، حق الرب الا كيصايب لي طبله ب55 الف فرنك، كبيرة هاكا هاكا. كنت كنوقف انا بحال هاكا، اللي هي اللي كان كيجي يبكي عندي الزوز وكذا، بحيث كان كيكمي الحشيش. هاكا طبله ضربه لي لهنا هاكا، هادي فيترينا ومن هنا فيترينا، كنفتح لها البيبان بحال هكا كيتفتحوا، وكنجرب الرويد كتلصق مع الحيط. كنبقى انا الحيط موراي، الطبلة قدامي، والبيبان مغطيني بحال راني في وسط الحانوت. ودرت لها واحد ال bâche هكا، كندير لها واحد ال bâche كيتحط هكا، كتحشى واحد البرا هنا وبرا هنا وبرا هنا، وكنضرب لها واحد ال bâche وكنطلق ال bâche موراي مور داك الحيط وكنديرها، كنولي بحال اللي راني في الحانوت. واخوتي والفلوس بدات كتجمع، كنخدم كنخدم، او وليت حق الرب الا كنت كنطلع للقيساريه ديال العلش فاس، ال caterpillar ب 1200 درهم، 1200 درهم. كنضرب لك ال caterpillar، السراول غير Wrangler، داك الوقيته اللي كيضرب ال Wrangler راه هو المقود، الليفيس بالخياطه عوجه هو والجاكيطه ديالو. المهم التفنفين وال pièce وال pièce والحمى. هاو كتدخلنا الزمله د المعجون. هذاك هي داك واحد رمضان اخوتي، انا جالس في رمضان، كانوا كيخرجوا لي الفطور مالين الدار. انا كنخرج الطبلة قبل ساعة المكانه، قبل المغرب كنحطها، الحطوط الخطوط. كانوا عندي واحد خيتي كنت طحت فيها، لاباس عليها، كانت زعطت فيا، كانت كتشوفني بالكات ال Air Max وكذا، كتقول هذا شي ولد شي قلوه. دابا انا ما عارفاش خانزه فلوس، هي تكالت فيا، لابسه مزيان، لابسه ال Nike في داك الوقيت. شنو هي البنت ضرب ال Nike ودايره الاخوان ولابسه واحد الكيطمه حتى هي سيني ودايره طابليه، وكانت كتقرا في ال sac à dos كي داير داك X-Park. الا تعقلوا على السيكان ديال ال X-Park اللي كان عنده، هذاك هو المقود. واش مي وتكالات فيا وكذا. ودابا وجاب الله انا شي واحد خانز فلوس، فهمتيني؟ وانا مركت نقول لها راني كنبيع في الطبلة وكذا. وكنت كنهبط عند ال lycée كنتلاقاها وكذا. ولاني عمرني بينت لها وقلت لها كنسكني في القعدة. واحد النهار مازال عاقل، ما هبطلاش يومين ولا وتوحشتني وطلعت كتقلب عليا في القعدة، وانا واكل المعجون دايرها وما لابس لا سبردينه لا والو، هي بالصنداله وواحد السروال هي باش كنبيعو. ما كنتش باغي نتفركس ذاك النهار، وهي خايم زهري كندير داك الطن وكتبان لي كتقلب يا دينك، وكنتختل. وشوف اصاحبي المعجون، تختلت ومشيت كنجري للدار، ضربت المايك وكذا، وجيت خارج بالدهنه وكذا، طاق طاق حتى كنشد فين وكذا. وحق ربي لا هبطت معاها حتى فين كتسكن وخليت الطبلة بوحدها. جيت لقيت واحد الدري كومان مسكين راه عايش في طنجه، الله يسهل عليه، والله الا لقيته جالس في الطبلة وكيبيع ويشري لي مسكين. حيت جيت ليلو قال لي عرفتي فوقاش جيت لقيتها هي بوحدها، عيطت نعاينك ما لقيتكش حتى لي، وجيت انا وبنادم جا كيشري عليا وجلست ما بغيتش نخليها لك بوحدها. كان جي لقيته مسكين بايع وشاري، قال لي والله، قلت له برافو عليك، قلت له كلشي طوفيط على حسابي. قال لي 50، قلت له كول 50. المهم نشطنا كدا طق طق. ياك فين كنت عاودت لكم اخوتي، واحد النهارات في رمضان كنت كنخرج الطبلة قبل ساعة المكانة قبل الفطور، كنت كنبيع الناس اللي كيكونوا ارا شي 5 وينستو، ارا شي 3 ماربورو، ارا شي وانستو، ارا شي 5 ماركيز، ارا كدا ارا كدا ارا كدا. في ديك قبل المغرب بساعه، عرفتي البيع كنت كنسط في البواكيد نيشان، كنت كنسطح ومور المغرب عاوتاني تسطح. كانت كتحبس مور المغرب، مور المغرب صافي كتودن، كتحبس واحد شويه. مور العشاء عاوتاني يا خويا الكارو كيبقى يخرج، بنادم كان كيكمي، الله يعفو. هي هادك اخوتي كنجلس طنطن، جالس كنعاين المغرب، بعت وشريت، جالس هي ودنت، جابوا لي الصينية ديال الفطور ديالي من الدار، جالس كنفطر بوحدي، طاق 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 طاق، كنضرب الحريره كدا، الشباكيه كدا، كان جايبه لي واحد البريوات الوالدة كدا، ساندويتشات كدا، عصير، جالس كنضرب واحد شوية خوتي. شتي بحيث كتودن، كنبقى غير بوحدي في ال secteur كنفطر، قسما بالله قليل شي واحد كيكون كيتكيف، كيبان لي واقف حدا الباب كيتكيف ولا كتعرف الاذان د المغرب. وكيبان لي جمية انا جالس هكا كنقصي طن طن طن، كنشرب الحريره، مازال عاقل، كنشرب هكا بزلافه غير بوحدي، وانا كنحس داك الباب ديال الطبلة تفتحت، اقسم بالله تفتحت بحالها. درت هكا لقيت عزوز، قلت له اهلا عزوز، بكرتي هاد النهار، مع كان كنت كيفطر وكذا ويجي يتكيف ولا كيبلع، وجلس حدا، كنت داير بحال دابا واحد كرسي طويل كنت دايرو كيجلسوا معايا، كنجلسوا فيه بثلاثة بينا، جالسين انا وياه. السيد ما هضر معايا ما والو، انا كنفطر هكا، قلت له كل عزوز، ها الصينيه، الخير موجود، كل اخي عزوز، وما كيجاوبنيش، دايري بحالها. وانا قبطت الحريره، قلت له كل عزوز، كيبكي، قلت له مالك عزوز، وحطيت الزلافه، قلت ياك مسخرة ولا ضربوا بواه ولا شي واحد ولا ما انا رجعت بارون، والله الا بارون طلق. قلت له مالك؟ قال لي علاش با ما دانيش لفرنسا؟ اقسم بالله، اقسم بالله العلي العظيم. قلت له مالك اصاحبي، دابا تمشي راك مازال صغير، راه فرنسا واش هي جي سير لفرنسا وكذا. قلت له كول اصاحبي وشعل شي وينستون، كل شي tonique، كنكبر به. قلت له علاش كتبكي خيا عزوز، دابا رمضان حنا وانت باغي تمشي دابا لفرنسا، دابا تجي فرنسا وكذا. يشوف فيا داك، قلت له مالك؟ يقول لي مالك الله. قال لي الصراحة كميت واحد الجوان بوحدي. دابا هو مسكين عنده المخ الناموس. وشنو وقع له؟ كتسخر لواحد البزنس، واحد البزنس تسخر له ومشى جاب له السخره في الوقت وما دار معاه لا مشى دار له السخره. داك البزنس تهلا فيه، عطاه 50 درهم وقال له واش كتكمل الحشيش عزيز؟ دار له راك كتعرف داك الصغر، دار له كنكمل. قال له هاكا تجوين ورد عليا، عطى له جوج جوابات، قال له هاكا تجوين ورد عليا، عطى له جوج جوانات. مشى قال لي دابا حيت بدا كيتفاجئ، قلت له هاي الحشيش راه هي شوية وغادي تفيق. ودرت له بالماء هكا، عطيته واحد العصير، دار له، قلت له كول tonique، عاوتاني قبط tonique، دار له كلاه بالكاغيط، دار له عرفتي مقطعو وفتحو، دار له داك كلاه كامل ورماه. وبدا كيعاود لي حيت بدا كيصحى، قال لي خاي حكيم، قال لي عطاني جوج جوانات، قال لي وعطاني 50 درهم، قال لي مشيت شريت كارو ورقة. قلت له ما شريتيهمش عليا القهوة ديالك عارفني. قال لي والله الا نسيت، قال لي نسيت اخي حكيم مع السخره والزربه وكذا. قلت له ياك وانا كتجي تكريدي عليا، ديما كان كيكريدي عليا، ديما ما عنديش، كيكمي جوج كارويات، خلي تزيدهم على الاربعة الاخرين. كيقول لي كون يعني والله ما ناكلك بالله، يدير في الحيط، ها هي والله ما ناكلك اخي حاكم، راك عارف مصارف معايا. لدابا مازال كنساب. كيمشي قال لي ديت كارو ورقه، قال لي غير دخلت، قال الله اكبر، قال لي شربت عصير وكليت شي لعيبة خفيفه، قال لي وطلعت للسطح، قال لي مع الغروب، قال لي بغيت نعيش شي طقوس بوحدي، قال لي بغيت نحلم راسي ماشي لفرنسا، وطلع لفوق السطيحه الفوقانيه باش ما يشوفوا حتى واحد، وبرم داك ال joint، برمو هكا وصدق داير داك جوج جوانات هو. قال لي بغيت ندوزي، وراك كتعرفي الكارو الاول كيدوخك، هو دار جوج جوانات برمو ها وما كيعرفش يبرم، دار واحد الكارو غليظ. قال لي وكميتو كامل، قال لي بديت كنكمي، قال لي وعجباتني في ذاك الاول، قال لي محيت ساليتو ما قدرتش نهبط، قال لي راه شي ربع ساعة وانا كنتقاتلي باش نهبط، قال لي هبطت بحال شي خنشه ديال الزرع، تلتخت على كرشي، قال لي تزويت بقيت تما كنتقطع، قال لي خرجتي مختل مختل، ما شافونيش مالين الدار direct ليك. قال لي عواش ديك كبيش يا حشيش يا خي حكيم، قال لي كنت غادي نحماق يا اخي، وقال لي كنت غادي نهبل.